شجره الزيتون مصيونه تتعطي زيت الزيتون صافيه وصحيه. زيتونتنا فيها قوتنا وفيها تجارتنا، وبها كنساهموا في تنميه منطقتنا. فرحتي بحبتي فيها خضرتي وغلتي، بحبتي في بلادي نحافظ عليها نتغدى بها ونكسب بها صحتي ورزقي. الماء أساس الحياة، الماء كنز خاصنا نحافظوا عليه، نحافظوا على نظافة الماء حيث صحتنا في شربة ماء نقية وسلامة بيئتنا في عيون وسواقي وديان صافية. بغينا دوارنا يكون جميل، بغينا نحافظوا على البيئة ديالنا كيف كان بغيو دارنا تكون نقية، حتى دوارنا خاصو يكون نقي. أجيو نتعاونوا باش نجمعوا الزبل، النظافة سلوك وأخلاق.